إلهي، إني إذا أردت أن ينصلح مني كل حال فليس لي إلاك يا ذا الجلال والجمال. اللهم جملني بقلب رحيم وعقل حكيم، وامنحني هيئة وقورة ونفسا صبورة، واجعل بسمتي يا رب عادة ورقي حديثي عبادة. اللهم إن كنت على الحق حين أختلف مع أحد من خلقك فأيدني بالرحمة والأدب، وإن كنت على الباطل فأحيي بصيرتي وأرني ما خفي عني، وإن تكبرت نفسي فأخضعها للحق برؤية عظمتك، وإن ثارت نفسي على أحبابي بغير وجه حق فألجمها بلجام الخضوع لرؤيتك ومراقبتك، حتى ترجع للحق ولا ترى مني يا إلهي إلا الرحمة لجميع الخلق. كم جئت بابك سائلاً فأجبتني من قبل حتى أن يقول لساني، واليوم جئتك تائباً مستغفراً، شيء بقلبي للهدى ناداني. عيناي لو تبكي بقية عمرها لاحتجت بعد العمر عمرا ثاني، إن لم أكن للعفو أهلا خالقي فأنت أهل العفو والغفران.